السلام عليكم اخوتي المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير. واليوم وجدت لكم واحد الفيديو ديال الدرس الثاني اللي هو تحديد اللحية. يعني هو تحديد اللحية. باش تحدد اللحية خاصك شحال من حاجة باش توصل لتحديد اللحية. يعني خاصك تاخذ البراتيك ديال البورط غازوار والبراتيك ديال البليرو. المهم تبعتو معايا في الفيديوهات اللي فاتوا وشفتو معايا الخدمه كي غتمشيو معاها. نتمنى تكونوا مشيتو معاها وصلتوا هذا الفيديو هذا اللي هو حلاقة اللحية، تحديد اللحية. اول حاجه غنهضروا على ادوات حلاقة تحديد اللحية. مناش تكونوا هاد الادوات، واشنو هما هاد الادوات؟ واخا غنمشي معاكم دقه. اول حاجه كاب دو بارب، اللي هو كاب عادي. داك الكاب باش تنخدموا لاكوب هو باش تنخدموا لابارب، غير ملي تنخدموا به لابارب تسمى كاب دو بارب. تستعملوا بليرو، كريم غازاج، بورط غازوار، ليسوي. ملي تمشيو ليسوي كاينه بليمو، كاينه طوندو زمان، كاين سيزو دروا، وكاينه ليسوارا. يعني 8 الحوايج تنخدمو بهم لابار. دابا تنهضروا حنا غير في التيوري ديال لابار، اما البراتيك عاوتاني البراتيك بوحدو. تشوف ديك الساعه بحال البليرو، بحال كريم غازاج، بحال ليسوي. الثلاثه ممكن ما نخدموش بهم كما شفتوا في الحلقه ديال حلاقه الديكن. في البراتيك ديال حلاقه الديكن ما خدمتش انا بالبليرو، ما خدمتش بليسوي، يعني خدمت بجيل وخدمت السيرفي. ما درتش لا ليسوي لا بليرو لا بورط غاز لا كريم غازاج. المهم في البراتيك في التيوري دابا تنعطيكم الدرس باش تمشيو دقه، حيت الكريم غازاج والبليرو غتخدموا بهم باش تراسي بالبورط غازوار، باش تعرف كيفاش تراسي وكيفاش تمشي معها. وكما تنشوفوا في وجه الانسان كاين فيه 4 الاشكال. كاين الوجه الدائري، الوجه المستدير، والوجه المربع، والوجه المستطيل. حنا غنهضروا اليوم على الترصاج ديال اللحيه. يعني الترصاج ديال اللحيه فيها اللحيه عريضه، كاين الشريط، وكاين السكسوكه. دابا غنهضروا على كل واحد فاش يتخدم. كاين الشريط تيتخدم في الوجه الدائري والوجه المستدير. هادو فاش تيجي الشريط. غنمشيو للسكسوكه. السكسوكه تتجي في الوجه الدائري، الوجه المستدير، والوجه المربع، والوجه المستطيل. يعني تتجي فيهم كاملين. بالنسبه للحيه العريضه تتجي فيهم كاملين. تجي في المستطيل والمربع والدائري والمستدير. دابا شكون تيختلف عليهم؟ الشريط تيجي في الوجه الدائري ولا المستدير. هما فاش تيجي. ودابا ان شاء الله غتحاولوا تخدموا راسكم. غتشوف صاحبك ولا خوك تحاول تطبق فيه هادشي اللي غنقول لك بالتدقيق. اول حاجه تشوف شي كرسي اللي غتكون فيه اللي غيتكا. ثاني حاجه غدير ليه كاب دو بار. ملي غدير كاب دو بار غنكون موجد كريم غازاج، المطريه ديال تحديد اللحيه كامل نحطو قدامي. وبولدو خصو يكون فيه الماء، ضروري دير فيه الماء. تحط كريم غازاج، تهز بليرو، تخدم كريم غازاج داكشي بالخف.
تدهز بورطازوار، ملي تهز بورطازوار ما تديرش فيها الغازوار، تحاول اللي عنده اللحيه مزيانه باش تحاول تبيع الخط ديال اللحيه تجيبو لاصق. ملي غتسالي غتحاول دير الشريط، ملي غتسالي غتحاول ترسم البويديمه اللي هي السكسوكه. يعني هادو ما بين مرحله ومرحله تنعطيها وقت حتى تنشدها مزيان وتنحس براسي راه واخد الفكره مزيانه. ديك الساعه تنتقل لحاجه اخرى كما غادي معكم دابا. انا بديت معكم من براتيك التيوري ديال لابا، شويه دخلت معكم البراتيك ديال لابا، دابا داخل معكم التيوري ديال تحديد اللحيه. غنخرجوا من تحديد اللحيه غنمشي معكم البراتيك، ملي غنساليو غندخلوا ديك الساعه لحاجه اخرى. يعني هكا غتمشيو، يعني ما غاديش نفوت هادي حتى نتعلم ليها عاد نقز الاخرى، ماشي غنضرب هادي ونقز الاخرى ونقز الاخرى، ما عمرتش حتى وحده فيهم. يعني خصني نبدا ازيرو، نبدا الاولانيه حتى نشدها مزيان حتى نحرك يديا ونعرف كيفاش نعرف القوالب ديالها عاد ننتقل للاخرى. وبالنسبه لتحديد اللحيه راه تنحدد ديال بالراس ديال الغزوه، بالراس ديال البورطازوار، يعني النص الفوقاني هو باش تنحدد لابا، هو باش تنحدد السكسوكه، هو باش تنحدد الدوره ديال الشريط. يعني اي بلاصه فيها دوره تنحددها بالراس ديال البورطازوار. في الاخر الفيديو ان شاء الله غنحط لكم الماتيريال اللي تيتخدم بهم لابا، السميات ديالهم، حيت الاغلبيه الحلاقين في الاحياء الشعبيه ما عارفينش البراتيك ديال، ما عارفينش الاسماء ديال الماتيريال. لهذا غنحط لكم الاسماء ديال الماتيريال في الاخر ديال الحلقه. وتنتمنى ان شاء الله يكون هادشي عجبكم وغاديين معايا في الخط. والا كنتو ما عجبكمش هاد السيستيم باش غادي معكم مع الدروس وسميتو، نبدل نمشي معكم للبراتيك ديال الديكرادي والبراتيك ديال الفينيسيون ديال الطوندوز، نختصر لكم ما عنديش اشكال، ونمشي معكم لي سوان فيزاج، نمشي معكم، المهم نصور لكم غير البراتيك، ما ندخلش باقي معكم التيوري. وتنتمنى ان شاء الله ديروا جيم وخليو ليا الاجوبه ديالكم في الكومونتير، وما تنساوش ابوني. سلام.